بس أنا ما كان بدي هيدي الكذبة. أنا مطلقة مني أرملة، ولا غلط نخبي عنه لحازم هيك شغلة مهمة؟ كلامك مزبوط يا بابا. كم مرة حاولتي تقولي له ما كانت تزبط معك؟ حتى لو يا ماما، هيدا الزواج أنا ماني مقتنعة فيه، ما بدي إياه لأنه كله مبني على كذب. خلي أملك بالله كبير يا بنتي، واعتبري هالكذبة اللي صارت من شان ابنك جود. بعرف هيدا الشي، بس بابا الكذب بضله كذب، وقد ما كانت الحقيقة بتجرح بضل. بابا أنا ما فيي ابني هيدا الزواج على كذب، فهمني، كثير عم بتضايق من هالشي. حق معك يا بنتي، صحيح. مرحبا طنط. فوتي فوتي بنتي. كيفك؟ شو هي لساتكم قاعدين يا جماعة؟ هي مرحبا عمو. أهلين عمو. كيفك؟ كأنك لساتك قاعدة وعندك فستان لازم تقيسيه، رح آخذها منكم شوي. يلا حبيبتي قاعدة وكلكنة. شرفي. تعالي. ليه مانك على بعضك؟ شو بك يعني بدك تضلي هيك ضاربة بوز؟ فردية فردية، بدك تشوفي شو جبت لك؟ هو لإلي؟ لا عم تمزحي. ايه لإلك، لكن لبنت الجيران؟ بس منهم style ي ابدا نانسي. مو ضروري يكونوا style ك، يعني انت لازم تلبسي هيك لجوزك. شو بدك العريس يطفش ليكون؟ هيك ها فردية. ليكي هي. نانسي أنا كتير خايفة، كل ما عم بقرب موعد العرس عم خاف أكتر من هالكذبة اللي ورطنا حالنا فيها. الحق معك، بس خلص يعني اللي صار صار، اتركي كل شيء للوقت وبينحل كل شيء صدقيني. أنا اللي قهرني أكتر شيء قد إيه منيح معي أهله لحازم، وشفتي بعينك قد إيه بيهتموا فيي، بدي أكون أنا عم كافيهم بالكذب؟ نايا برجع بقول لك اللي صار صار. أنا حاسني قلبي إنه حازم رح يحبك أنت وجود كتير، ورح يعيشكم أيام أحلى من اللي عشتوه قبل بكتير. إن شاء الله. اللي لازم تعرفيه اليوم إنه حضرتك أحلى عروس شفتها بكل حياتي. يلا ابتسمي، أنت لازم تضلي عم تضحكي دائما. نانسي أنا مقدرة كتير إنك واقفة حدي، ودايماً واقفة حدي. merci merci حبيبتي.